معاكم من أو خلينا ننتقل إلى إمارة رأس الخيمة، حيث تعرض شارع المنتصر وشارع القرم في إمارة رأس الخيمة لهبوط أرضي، وتحركت دائرة الخدمات العامة فورا لإصلاح الشوارع المذكورة. طبعا تفاصيل أكثر عن هذا الموضوع مشاهدينا نتعرف عليها مع ضيفنا عبر الهاتف سعادة المهندس أحمد محمد الحمادي، مدير عام دائرة الأشغال والخدمات العامة برأس الخيمة. مساك الله بالخير سعادتك. الله يمسيك بالنور اخوي عبد الله، ويمسي الاخت اميره بالنور، ومشكورين على هالاستضافه. الله يسلمك. فعلا الاعلام هي مرآة تعكس للمواطنين والمقيمين شو اللي حاصل في المشاريع في الاماره. بكل تاكيد. الله يسلمك. نحن سعادتك يعني هذا واجبنا بدايه، ثانيا نحن نثق كل الثقه بانكم ما راح تقصرون، وان رده الفعل راح تكون سريعه جدا، لذلك نبغي نطمن المشاهدين ايضا بان امور مثل هذه يتم معالجتها بشكل فوري. فاذا من هني نبغي نبدا، تعرفنا عن اللي حصل في بدايه الموضوع. هناك طبعا مثل ما ذكرت انت هبوط على شارع منتصر من بعد الشارع باركنات المنار مول. نعم. باتجاه الاشاره. الهبوط هذا حصل في شبكه تصريف مياه الامطار. بحكم طبيعه المشروع هذا شارع محلي تابع طبعا لدائره الخدمات العامه المتمثل في مؤسسه الاشغال. نعم. للمؤسسه المعنيه بالطرقات في الاماره. كان يتوجب ان يتم التنسيق مع الجهه الاتحاديه لوزاره تطوير البنيه التحتيه بحكم الشبكه هاي ممتده من شارع القصيدات مرورا بشارع المنتصر، فحصل هبوط في المانهول الموجود في الجزيره الوسطيه في هذا الشارع. نعم زين. الهبوط في شارع القرم طبعا هناك هبوط مختلف. القرم عباره عن طبعا محميه طبيعيه بحكم ان كانت هناك ضروره لربط شارع بين اشاره نادي الضباط واشاره الراكمون. انعمل هذا الشارع وانعمل عبارات من انابيب قطرها تقريبا 800 متر عفوا. نعم. ومن 15 سنه. بحكم الزمن والعبارات هاي ضيقه وزاد المد والجذب، فاستوى هناك خلل في العبارات هذه، اغلقت نصها، فتحركت الدائره لوضع حل جذري لهذه العبارات الموجوده. نعم. زين الان خلينا نتكلم عن عمليه الترميم، كم المده الزمنيه التي سيتم فيها اغلاق هذين الشارعين في الاماكن المذكوره، وهل من طرق بديله بالتالي ستكون هناك؟ طبعا الهبوط اللي حاصل في شارع منتصر بالقرم منار مون سيكون هناك ان شاء الله تحوية على جانب الشارع، لان حنغلق بس اتجاه واحد. المده الزمنيه المطلوبه 60 يوم، تم تكليف المقاول فعلا من يوم الاحد الماضي. لكن طبعا المشروع هذا عباره عن شبكه لتصريف مياه الامطار، وفيها قنوات كبيره بيبات تقريبا تصل الى متر و80 سم، يعني بارتفاع الشخص ممكن يمر يدخل في البيبات هذه، بحكم ان تصريف شبكات مياه المطار لازم تكون اقطارها كبيره. فعندنا مشكله في الجوينتس وايضا في المناهيل الموجوده في الجزيره الوسطيه والطرف الاخر من الشارع. نعم. فان شاء الله 60 يوم ستنتهي الدائره عن طريق شركه متخصصه تم تكليفها بعد 60 يوم. ان شاء الله. اما بخصوص مشروع صيانه العبارات الموجوده في القرم اللي تربط بين الخور وطبعا محميه القرم، ان شاء الله الموضوع راح يطول اكثر، تقريبا 3 اشهر، من 2.5 إلى 3 أشهر، لان بحكم طبيعه المشروع هاك مختلف. راح نعملها ان شاء الله ان هاوس داخليه عن طريق الفريق المتخصص في دائره الخدمات العامه في المؤسسه اللي هي مؤسسه الاشغال المتمثله المعنيه في الطرقات في الاماره. عباره عن راح يتم استبدال القنوات القديمه هذه اللي صار لها 15 سنه ببوكس كالفرت من كونكريت، وباحجام اكبر ان شاء الله وبعدد اكبر، حتى يسهل اللي هو عمليه مرور المياه من الخليج الى القرم والمحميه والخروج منها ان شاء الله. مثل هذا الهبوط يعني كيف ممكن ياثر، وما مدى انعكاساته على وسائل النقل وايضا على البنى التحتيه سعادتك؟
شوف الهبوط هذا محلي في موقع معين، ما راح ياثر على الطريق والامان فيه، لان هناك ان شاء الله راح ايضا في طريق القرم راح نعمل تحويلتين، راح نسكر الشارعين ان شاء الله تقريبا بعد اسبوعين من اليوم. الحين ياسين نهيئ المكان بالتحويله بالاسفلت، ونعمل القنوات اللي هي البديله لعمل عمليه تحويل المياه للغايه من الانتهاء من العبارات الاصليه اللي راح تاخذ مثل ما قلت 2.5 الى 3 اشهر، بحكم ان العبارات هذه راح تكون مسلحه وكونكريت، وهي من ضمن اختصاصات المؤسسه ان شاء الله، وراح ننتهي فيها باسرع وقت ان شاء الله. يعني راس الخيمه ايضا معروفه بامطارها، فهل ممكن انه يتكرر هذا الموضوع في نفس الاماكن بعد الاصلاح، ولا هناك يعني برامج احترازيه؟ ما اعتقد انه راح يتكرر، لازم مثل ما قلت لك ان شاء الله الهبوط اللي صار عندنا هناك شركه متخصصه عالميه ومعتمده لدى الدائره، وهي شغاله في معظم امارات الدوله في شبكات لمثل هذه. نعم. فراح يكون هناك تقنيه تستخدم في البيبات والنتورك اللي موجوده، عمليه ترميم من الداخل، بحكم ان البيبات هذه ممكن الشخص يدخل داخل البيت، فعمليه الترميم سهله فيها. وراح نعالج كل المناهيل اللي موجوده ان شاء الله، ونتاكد ان جميع الاحتياطات ناخذها والحمايه المطلوبه للبيبات الموجوده هي الاقطار الكبيره. نعم. وايضا الهبوط الاخر هناك، بما ان راح نستبدل البيبات العاديه بكونكريت وتسليح، ما اعتقد ان شاء الله راح يكون هناك هبوط في المستقبل. سعاده المهندس، كلمه اخيره تحب توجهها لمتابعين برنامج روح الاتحاد في هذه اللحظه؟ كل اللي نقول انهم يعني يتعاونون مع دائره الخدمات العامه بالابلاغ عن اي عطل او اي مشكله في طرقات الاماره والشواخص المروريه. احنا وضعنا صفحه خاصه على الانستغرام بالابلاغ عن هذه، وايضا هناك دوريات راقب ارقام مجانيه فيها 800 وشغالين على مدار الساعه 3 شفتات، ودوريات منتشره عددها 40 دوريه في الاماره، وان شاء الله جميع الملاحظات راح نستوعبها، بس نحتاج الى دائما الخدمات البنيه التحتيه في اشياء مخفيه تحت الارض. صحيح. فنامل منهم ان ما حد يصدر الاشاعات او يصدر التكهنات شو الموجود هناك، لان هناك عمليات كثيره، خطوط خدمات، اشياء يعني تحتاج تفاصيل، نجيب مستشارين متخصصين، مقاول متخصص، فالامور هذه تاخذ وقت اذا نبغى نحل الموضوع بحل جذري وسليم وامن، وانه يمتد ان شاء الله لسنوات طويله. بالفعل يعني سعادتكم ان دائما نحن نقول للجمهور انهم ياخذون المعلومات من المصادر الموثوقه، مثلا منكم انتم الان ناخذ السبب من مصدره من غير ما تقصرون فعلا، يعني مثل ما انتم مرآة، وفعلا الشفافيه هذه شيوخنا ما مقصرين بتوجيهات ومتابعتهم شخصيا، يعني ولي العهد الله يحفظه يتابع مشاريعنا اللي موجوده، واول باول يكون بالصوره ويعطي التوجيهات ان نتعاون مع الجهات الموجوده الاتحاديه والمحليه. نعم. وحل المشاكل هذه باسرع وقت. نعم، بكل تاكيد كل الشكر لكم سعاده المهندس احمد محمد الحمادي، مدير عام دائره الخدمات العامه في حكومه راس الخيمه، ويعطيكم الف عافيه على جهودكم المبذوله في ذلك. الله يعافيك اختي اميره، انت واخوي عبد الله ما قصرتوا، مشكورين. الله يطول عمرك. ونشكر دعمكم الدائم للدوائر المحليه في كل الامارات. شكرا. الله يسلمك، مشكور وما قصرت.